السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وتكونوا صافا. مرحبا بكم معايا في غوسيت جديده. اليوم ان شاء الله راني حندير معكم هاد لي كروكيت تاع لي زيبينار والبولي، عجيجات بالسلق والدجاج، يجوا بزاف بنان وخفاف. لا بريباراسيون تاعهم بزاف سهله، تمتم يكونوا واجدين والبنه تاعهم ما شاء الله. انايا هنايا رافقتهم مع اون بوتيت صوص طوماط، فوالا ترافقوهم مع اي حاجه حبيتوها، دي سوب ولا دي سالاد. فوالا كيما راكم تشوفوا فيهم يجوا يشهوا ما شاء الله. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وينالوا اعجابكم. دوكا تيك نروحو كيف كيف باش نكتشفوا لي زانغريديون اي لا بريباراسيون تاع هاد لي كروكيت. بسم الله، نبداو بلي زانغريديون. اول حاجه عندي هنايا ربطه تاع السلق، غسلتها مليح، قسمتها بشكل صغير، وخديت هنايا غير الورق تاع لي زيبينا، غير لي فاي، ما استعملتش هذوك الحطبات التحتانيين. نحتاجو هنايا 4 صدر تاع الدجاج اشي رحيتو. عندي هنايا حوالي 3 مغارف كبار تاع ماكله تاع لا شابلور. هنايا عندي سنينات تاع الثوم غابي. نحتاجو ثاني حبيبه ولاد الدجاج. هنايا عندي دي بورسيون دو فرomاج بلون جبن ابيض. هنايا عندي زوج حبيبات كبار تاع الطوماطيش، نحيت لهم القشره تاعهم والزريعه وميكسيتهم. عندي هنايا كميه قليله برك تاع طوماط كونسونطري، طوماطيش تاع الباطا. بور لي زيبيس نحتاجو شويه ملح، شويه فلفل الكحل، وعندي هنايا شويه فلفل عكري، وعندي هنايا كميه قليله تاع زعتر. بالنسبه لهاد لي زانغريديون اللي راكم تشوفوا فيهم هادوما اللي منايا، راني حنخدم بهم لي كروكيت ولا العجيجات تاع السلق. وبالنسبه للطوماطيش ولا طوماط كونسونطري هنايا وزعتر، راني رايحه نخدم اون صوص طوماط. انايا توجور لي كروكيت ولا العجيجات نحب نرافقهم بون صوص طوماط. وهنايا بوتيتر راكو تقولوا استعملت بزاف الثوم، عندي هنايا كميه مليحه تاع الثوم، ميم لي زيبيس راني دايره كونتيتي كبيره، شويه شويه راني رايحه نديرو لي كروكيت وشويه راني رايحه نديرو بور لا صوص طوماط. بسم الله، نبداو لا بريباراسيون. هنايا في المقله تاعي درت مغرفه صغيره تاع ماكله تاع الزيت، وزدت كميه قليله برك تاع الزبده، فوالا نخليهم يذوبوا. وهنايا راني رايحه نزيد هذوك لي زيبينار، هذاك السلق ديالي. انايا توجور نحب ندبل السلق ديالي بزيت وزبده، هذيك الزبده حتعطي مذاق هايل لهذاك السلق. فوالا جربوا هاد الطريقه. كي تدبلوا لي زيبينار تاعكم ديروا لهم شويه زبده حيجوا بزاف بنان. فوالا هنايا نضيف عليهم كميه قليله برك تاع الثوم، فوالا شويه حنديرو في السلق، شويه نديرو في لافارس، وشويه ثاني كامل حنديرو في لاصوص طوماط. نخلي السلق ديالي يدبل كيما على بالنا، كامل السلق ما فيهش الروح، تمتم نروح يدبل، ميم لا كونتيتي تاعو حتولي شويه برك. هنا حنستغنى على الملح باسكو ابري انا حندير في لافارس، دونك ما نديرش لهنايا باش الماكله تاعنا ما تجيناش بزاف مالحه. هنايا لو طون لي السلق ديالي راهو يدبل، هنايا راني رايحه نوجد لاصوص طوماط. هايدا في كاسرونه صغيره ندير كميه قليله برك تاع الزيت، نزيد عليه هذيك المغرفه تاع ماكله تاع طوماط كونسونطري. فوالا هنايا نزيد كونتيتي صغيره برك تاع الثوم. فوالا نقلوهم بيان، ما تخلوهمش يتقلاو بزاف، على بالنا بلي لا طوماط والثوم تمتم يتحرقوا. فوالا نقلوهم غير شويه. هنايا بعد ما تقلاو لي نزيد هذوك زوج حبيبات طوماطيش. فوالا هنايا نغوماتيزيو شويه هاد لاصوص طوماط تاعنا، نديرها هنايا شويه ملح، شويه حنديرو في لاصوص وشويه حنديرو في لافاس كيما قلت لكم، شويه عكري. هنايا نزيدو الزعتر وبيان سور شويه برك تاع الفلفل الكحل. فوالا نخلو لاصوص طوماط ديالنا طيب في غرقها. الوغ هنايا بعد ما دبل لي هذاك السلق ديالي، هنا كيما راكم تشوفوا معايا في الريسيبيون درت هذاك 4 صدر تاع الدجاج كيما قلت لكم اشي، تقدروا ميم تعوضوه بلا فيوند اشي. فوالا هنايا نزيدو عليه هذاك السلق اللي دبلناه مع الثوم، نزيدو هنايا ديك لا كونتيتي تاع الثوم غابي. هنايا نزيد هذيك الحبيبه تاع ولاد الدجاج، نزيدو هنايا تاني لي زيبيس كيما قلت لكم، شويه ملح، شويه فلفل الكحل، شويه عكري سي جوست بور لا كولور. نتوما كل واحد يدير لي بيس اللي يحب، كل واحد على حساب لو شوا تاعو. وكيما قلت لكم بالنسبه للصدر تاع الدجاج تقدروا تعوضوه بلا فيونداشي. وشنو لي كروكيت تاعكم ولا العجيجات تحجوكم شويه ثقال، انايا جو بريفير ندير لهم البولي. وهذه هي كل واحد والاذواق ديالو، كل واحد ولو شوا تاعو.
هنايا ندير غير 2 مغارف ونص تاع لا شابلور. فوالا ولا خصتني لا شابلور نزيد، ما نديروهاش على ضربه باش ما ينشفناش كامل هاد لاباري تاعنا. راح يجوكم بزاف خفاف، يجوا بنان هايلين ما شاء الله. تقدروا تاكومبانيوهم مع اون سوب بيسك رانا في زمان البرد بيان سور. فوالا نخلطوا كامل هاد لي زانغريديون تاعنا كيف كيف. هنايا راهم يبانوا لي لاباري تاعي راه يتبان لي ناقصه شويه لا شابلور، نزيد عليها حوالي مغرفه وشويه. فوالا و توجور نواصلوا نخلطوا هاد لي زانغريديون تاعنا كيف كيف. فوالا هنايا تقدروا تزيدوا ميم تانيك زيتون خضر يكون مقطع رقيق رقيق. هنايا قضيه ديغو قضيه دي شوا، كل واحد يدير في لافارس ديالو ولا في لي كروكات تاعو الحاجه اللي يحبها. هنايا في هاد ليطاب تقدروا تزيدوا هاد الفرomاج بلون، تزيدوه وتعاودوا تخلطوا كامل هاد لي زانغريديون. سينو اللي ما حبتش دير هاد ليطاب تقدر تفوغيهم لداخل ولا تحشيهم لداخل كيما راني رايحه ندير انايا. فوالا هنا كيما راكم تشوفوا معايا راني بديت نفاصوني في لي كروكات تاعي. فوالا هنايا نجيبو اون كونتيتي تاع لا فارس. فوالا ما ديروهمش بزاف كبار شغل دي غاليت، جوست ديروهم ما يكونوا متوسطين باش يجوكم شابين ويجو متحوفين. هنايا نزيروهم بيان، نعطوهم لا فورم تاع هكذايا اون بوتيت بول، نحلوهم بيان نبسطوهم مليح. هذا الشكل مدور نديروهم روند هكذا. وهنايا لداخل نديرو لهم كونتيتي صغيره تاع فرomاج بلون. هادشي اختياري، اللي حبيت ديرو من الداخل ديرو، سينو كيما قلت لكم قبل تقدروا ديروا لي فرomاج بلون تاعكم في لافارس، كل واحد يخدم كيما يحب. فوالا هنايا نغلقوا هاد العجيجات تاعنا ونعاودو نعطوهم الشكل، نعطوهم لا فورم. فريمون يجو ما شاء الله، يجو بزاف بنات. سورتو الدراري صغار، كاين بزاف دي مامون لي سوفري مع ولادهم ما يحبوش ياكلوا لهم لي زيبينار، وعلى بالنا بلي السلق معمر بلي فيتامين. الوغ كي لخولهم ديروا لهم هكذا مع البولي مع فرomاج على بلي راهم رايحين ياكلوه. فوالا هنايا راني رايحه نرمدهم في لا شابلور. تحبوا ديروا ديك الطريقه المعتاده تاع الاولاد الدجاج الفارينه ابري لا شابلور، سينو تقدروا ديروا كيما درت انايا كاريمون في زوج حيجوكم ملاح. فوالا نرمدوها بيان. اون توكا ماش راح يتفتحوا لنا في المقله باسكو هنايا في لافارس درنا من قبل حبيبه ولاد الدجاج كيما شفتوا معايا. وهنايا نعاودو نبسطوها بيدنا، نعطوها اون بال فورم هكذا ونسقموها مليح ونستووها باش يجونا شابين كيما قلت لكم ومتحوفين. سي تري فاسيل ا فير. فوالا نكملهم كامل انايا بنفس الطريقه بلا ميم فاصون اي لا ميم مانيير ونرجع معاكم. فوالا هنايا بعد ما فاصونيت كامل الحبيبات تاع الدجاجات ديالي ولا لي كروكات، هنايا سخنت الزيت تاعي وراني نقلي فيهم. بيان سور النار ما ديروهاش بزاف قويه باش ما يتحرقوا لكمش، وما ديروهاش تانيك ابتي فو. فوالا ديروها جوست متوسطه. نقلو كامل الدجاجات ديالنا. فوالا درت ديجا معاكم دي ريسيت بلي زيبينار ولا بالسلق في لاشين في القناه. درت معاكم ان غراتان يجي بزاف بنين ما شاء الله. داير كاين بزاف لي سياوه وكانوا ساتيسفي بالنتيجه عجبهم بزاف. ودرت معاكم تانيك دي مادلين بالسلق، دي مادلين سالي ولا دي موفينز بلي زيبينار تاني كيجو ما شاء الله، يجو بزاف بنان ويجو تانيك بريزونطابل. الوغ نخلي لكم الروابط تاعهم ولا لي ليان في لا بار دانفو في صندوق الوصف. اللي راهي انتريسي بار لي ريسيت اللي فيهم السلق فوالا نقولك تلقايهم ان شاء الله في صندوق الوصف. فوالا هنايا نقلب لي كروكات ديالي بعد ما يتحمروا لنا من الجهه التحتانيه نقلبوهم. بيان سور راني وجدت هنايا ان بابي فوالا دو كويزين اسويتو باش نكثرهم الزيت. فوالا نكمل نقلي انايا هاد لي كروكات ديالي ونشوفوهم ان شاء الله كيف لو بلا دو دريساج. هامليك هنايا لي كروكات تاعنا تاع لي زيبينار والبولي الدجاجات تاع السلق والدجاج بعد ما وجدوا كيما راكم تشوفوا فيهم طابوا ما شاء الله محمرين بيان. فوالا نوريهم لكم كيفاش جاو. كيما شفتوا معايا لا بريباراسيون تاعهم بزاف سهله ما ياخذوش كامل الوقت والبنه تاعهم ما شاء الله. نقسم معكم هاد الحبيبه نشوفوا كيفاش جاتنا من الداخل. بسم الله شوفوا حنايا نقسموا هذاك الفرomاج يخرج
فوالا مازالهم هنايا شويه سخونين. شوفوا كيفاش يجوا من الداخل هايلين. فوالا ما يجوش كامل ناشفين، مدوزنين بيان، ريحتهم راهي تشهي. فوالا نزيد نوري لكم لا مواتي الاخرى نعملي كيفاش يجوا. نتمنى ان شاء الله تجربوهم وتخلوا لي تطبيقاتكم وارائكم في لي كومونتير. فوالا كما قلت لكم انايا توجور نحب نرافقهم مع اون صوص طوماط، يجوا بزاف بنان. فوالا هاولي كيفاش يجوا. انا نقول لكم رافقوهم مع صلصه الطماطم حيجوكم بزاف بنان ما شاء الله. بسم الله فريمون هايلين. فوالا شهيتكم ان شاء الله في الجنه. الوغ هذه هي لا ريسيت تاعنا اليوم، نتمنى ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. الا جربتوهم وعجبوكم ما تنساوش تشاركوني لي روتور تاعكم ولا تطبيقاتكم. انا حنخلي لكم في لابار دانفو في صندوق الوصف كامل الروابط تاع لي ريزو سوسيو تاع مواقع التواصل الاجتماعي، تلقاو ان شاء الله الانستغرام ولو جروب تاعنا تاع لو فيسبوك. نخلي لكم ان شاء الله لي زانغريديون تاع لا ريسيت، ضربوا طليله تلقاو كامل لي زانفورماسيون. الوغ وصلنا هنايا لا فين تاع لا فيديو، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. الا عجبتكم ما تنساوش ان جيم ان كومونتير اي ان بارطاج، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. مع السلامه.